صباح الخير البنات، ان شاء الله راكم بخير وكلشي مزيان. آه الموضوع ديال اليوم ندخل فيه نيشان. صراحه صافي ان بون مومون اللي كنت باغا نهضر فيه، ولكن ما تحتليش الفرصه. راكم عارفين مع الكونفينمون ما كنتش كنخرج، الوغ ما قدرتش نبروفيتي منهم. واللي هما كان عندي الفيديو مسجل ودرت له المونتاجيتو، ولكن ما لحقتوش. الوغ اليوم اول حاجه خاصكم تقولوا لي جويز انيفرسير. اليوم عيد الميلاد ديالي. الله يدخل عليا بالصحه والسلامه ان شاء الله يا ربي. و نبداو في الموضوع اليوم البنات. انا غادي نهضر مع البنات اللي يلاه جاو لفرنسا، اولا البنات اللي ما عارفينش، اولا البنات اللي كيشوفوا هذا الشيء ولكن ما عارفينش كيفاش يديروا يخدموه. كاينين بنات تبارك الله اللي كيخدموا هذا الشيء بحالي مع واحد الوقيته. انا غادي نهضر كما قلت لكم مع البنات اللي ما عارفينش. هادو كنت وصلت بهم دابا جوج سيمانات، جاوني حتى للدار. هادو بنات دي بون ريدكسيون ديال ما في اون كولور. ما في اون كولور هو واحد السيت موقع تامبريمي منه لي بون ريدكسيون. كاين ما في اون كولور، كاين اون في دو بلس، كاين لا بيل ادريس، كاين بزاف ديال المواقع اللي كنقدروا نبروفيتيو منهم، كيكونوا فيهم دي بون ريدكسيون وكناخذوا منهم وكنستافدوا. يعني بما معنى انا نشرح لكم وغادي نوريكم حتى في البيسي باش تكون عندكم فكره اكثر. الوغ الفكره شنو هي؟ الفكره البنات هي موقع كتدخلي كتسجلي فيه وكيكون فيه كتسجلي كتديري المعلومات ديالك الشخصيه، السميه، الكنيه، لادغيس بطبيعه الحال باش كيوصلوك حتى للدار. هادو انا تقريبا هادي واحد العامين اولا 3 سنين باش كنستافد منهم. الحمد لله يعني مزيانين. ديما كيبقى واحد شويه ديال الاستفاده. الوغ البنات انا مسجله بسميتي ومسجله ديال عكوستي في بانها اون فام اجي اللي ما تقدرش دير لي كورس ديالها، ما تقدرش تبروفيتي من شحال من حاجه كتبغيها. الوغ درت بسميتها وبسميتي وهكا كيوصلوني جوج. درت حتى سميت راجلي باش كيوصلوني ثلاثه. وكاين البنات اللي تبارك الله كيديروا حتى 10 ديال الحسابات. انا هنايا درت غير ثلاثه بركه باش نخلي الاخرين حتى هما فرصه. و كيوصلوك للدار وكتقدري تبروفيتي من السيت، يعني بجوج بيهم. هادو اللي كيوصلوا للدار انا كيجيوني حسن. المهم كتبقى نفس الفكره. الوغ البنات شنو هما لي بون ريدكسيون اللي كيوصلوا للدار؟ كيكونوا على هذا الشكل. كيكون هنايا مثلا لي غاتو هذا فيه 0.60 سنتيم، هذا 0.40 0.80. هذا مثلا شوكولا ما كنجيبوش، هذا 1.40. وكاين كافي مثلا، كاين مهم بزاف ديال الحوايج بحال هذا تاسيمو البنات اللي عندهم لا ماشين، لور سونسيو لور. مهم كاين بزاف ديال التخربيق. نتيا والاحتياجات ديالك، نتيا وشنو باغا، نتيا وشنو كتجيبي لدارك. يعني كل واحد حر. فيه حتى دي فروماج. كاين فروماج كاري، فروماج العادي ديالنا ديال لا فاش كيري، بابيبال، انسي دو سويت. المهم الفكره من هادشي كامل البنات كتاخدي على حساب نتيا شنو باغا الاحتياجات ديالك، او كتمشي للمغازا منين كتقداي كتاخدي مثلا هذا الفرomage راني نقولوا فيه بانه فيه 30 سنتيم ديال ريدكسيون. يعني لا بواط كتكون ما عرفتش تكون مثلا 2 اورو او لا 1 اورو، كتحيد منها هاد 30 سنتيم. بطبيعه الحال كاين اللي غيقولوا صافي ماشي شي حاجه ديك 30 سنتيم، ولكن راها كتنفع. البنات اللي كيكونوا في شي بلايص اللي كيكون عندهم لي برومو، يعني كتجيهم كيستافدوا اكثر. انا في هاد لا ريجيون في كاينه ما كيقبلوهمش في الوقيته ديال البرومو. ابري سا ديبون لي كيسيير وهذا. لي بون ريدكسيون البنات كتكون فيهم واحد لا دات ديال فاليديتي. بحال انا هنايا عندي هنايا جوسكا 31 اكتوبر. الوغ يعني مازال الوقت، وداكشي علاش ما خدمتهمش، وداكشي علاش تعطلت باش نحط الموضوع، حيت كنت الصراحه باغا حتى نمشي ونتقدى بهم ناخذ بهم ونوريكم. مي فوالا ما بغيتش الريسكي نخرج في الكونفينمون وعلى ودهم باش نوريكم. ما جاتنيش فكره مزيانه. الو خليتهم حتى دابا ان شاء الله من بعد عاد غنبقى ناخذ شويه بشويه. ما غاديش ناخذ كلشي في دقه، وناخذ غير الاحتياجات ديالي، الحاجه اللي كنحتاجها. ماشي هما مصيفطين لي هنايا مثلا شي حاجه اللي انا ما كنستعملهاش غادي ناخذها.
فوالا هذه الفكره البنات. يعني غادي نستافد منهم كيوصلوني حتى للدار، وكاين حتى لا بيل ادريس كيصيفطوا لكم حتى للدار، وكاين اون في دو بلس هما كيصيفطوا لكم حتى للدار. هادوك كانوا وصلوني ومشى الاجل ديالهم وما استفدتش منهم. وهادو ها هما خليتهم دو كوتي باش نهضر لكم عليهم. ما فيون كولور سيت فيه البنات، فيه لي غاتو، فيه لي شيبس، فيه شوكولا، فيه كافي كما قلت لكم. وفريمون زعما الا تبليتو به غادي توليو تبقاو تقلبوا. لي بون برودكسيون كيتحطوا في الديبي دو مو، لو بروميي لو دو حتى لو 3. يعني خاصكم تدخلوا في هذيك الوقيته باش تاخذوهم. كما نرجع ونقول انا كنهضر مع البنات اللي فريمون ما فاهمينش كيفاش يديروا يخدموهم اولا كيوصلوهم اولا باغيين يوصلوهم. عندي صاحبتي مسكينه مقيده وكل شيء وما كيوصلوهاش للدار. الوغ كيستيون دو شونس حتى هي، لحقاش كاين اللي كيوصلوه وكاين اللي ما كيوصلوش، واخا كتكوني مسجله، ولكن يعني غير تسجلوا ما تيأسوش وان شاء الله غادي يوصلوكم وتبروفيتيو منهم. كما قلت لكم واخا المونطون يبان لكم راه ماشي شي حاجه 40 سنتيم اولا هذا 1.50 فيه 1.50 فوالا زعما مزيانه هذه لي بسكوي لو. ولكن راهم مزيانين. غير خاصكم تكونوا في هذا الشيء افون وعاد غادي تعرفوا. كاين بزاف البنات اللي ما كانوش معمرين راسهم كاع بهذا الشيء وكيقول لك صافي ماشي شي حاجه كاع، وفي الاخر كتلقايهم هما دابا اللي ولاو كثر منا حنايا اللي عرفنا هذا الشيء، يعني ولاو كثر من بليين. فوالا انا غادي ندوز معكم البيسي، غادي نوريكم كيفاش مهم فيت في البنات، ما بغيتش الفيديو يكون طويل، نوريكم دغيا كيفاش الا بغيتو تاخذوهم من السيت انترنت الا ما توصلتوش بهم، وطريقه سهله وبسيطه. فوالا البنات انا غادي نتمنى يكون واضح هنايا في البيسي. في جوجل كتفتحي ما في اون كولور، كتدخلي هنايا. فوالا هنايا عندك سانسكرير البنات اللي غادي تسجلوا جداد. كما قلت لكم معلومات بسيطه ماشي شي حاجه وما تخافوش. كاين بزاف البنات ما كيزعموش غير على ود كيخافوا من شي حاجه. راه انا مسجله فيه وكما قلت لكم يعني مده هذه وكنستافد منه وما فيه حتى شي حاجه. الوغ سانسكرير كما قلت لكم الا كنتو غادي تسجلوا جداد سو كونيكتي. هنايا كديري الميل ديالك وكتدخلي باش تشوفي لي ريدكسيون. كاين هنايا الفوق هنايا ريدكسيون، وها هما لي بون ريدكسيون البنات، ها هما كاملين هنايا. كما قلت لكم لي برودوي كاين غلاس، كاين كافي، كاين مهم داكشي مختلف. وهانتوما بحال مثلا هذا بسكوي غرانولا ايبويزي حيت الناس خداو. حنايا دابا شحال حنايا لو 31 الوغ راه سي بون. وجدوا راسكم اللي بغات تاخذ في الديبي دو موا لو بروميي لو 2 لو 3 كيكونوا لي بون ريدكسيون وكديريهم دو كوتي، كديرهم في البانيي كتامبريموهم اولا كديرهم في شي بي دي اف سي ميو. احسن حاجه كديري في البانيي بحال مثلا ديري هكا لا غلاس. فوالا المهم خاص نتكونيكتا، انا مازال ما غاديش ندير دابا. المهم انا نوريكم غير كيفاش. هانتوما راه ساهل كديري في البانيي ومن بعد كتمشي تامبريمي. لو سيت فيه عاوتاني لا بوسيبيليتي ديال رومبورسمون سور موبيل اللي هي البنات بانك كتمشي كتخدمي ان بون ريدكسيون باش كتاخدي مثلا هذا البسكوي بيو كتاخديه بالثمن ديالو ناقص 0.60 سنتيم ياك. من بعد منين كتجي للدار هادي 0.60 بعدا خاص تيوتيليزي على دو برودوي. منين كتشوفوا فوا 2 الو خاصكم تاخذوا جوج ديال لي برودوي باش تبروفيتيو من هاد لا ريدكسيون. يعني ما غاديش تاخدي غير واحد وما غاديش تابليكا هاد لا ريدكسيون، خاصكم جوج. اولا تاخدي مثلا هاد لا كلاس كتاخدي غير واحد واخا تشوفي لا فوتو فيها دو مي فيو بان ما كاينش هنايا دو فوا الوغ عندك تاخدي غير هذا فاني او شوكولا على حساب شنو مكتوب. 1 اورو ديال ريدكسيون سافو لو كو. وكما قلت لكم البنات اللي كيكون عندهم دي برومو تقدري تاخديه معاه على حساب كما قلت لكم لا كاسير حنايا عندنا ما كيدوش. فوالا منين كتجي للدار كتحافظي على التيكيت كاس وكتزيدي ترومبورسي لو برودوي ديالك الوغ كتزيدي تربحي فيه. هادشي راه البنات في الاول غيبان لكم معقد سورتو البنات اللي عمرهم ما داروه. مي راه ساهل غير مع الوقت كلشي غتفهموه. الا احتاجيتو شي حاجه تقدروا تخليو لي في لي كومونتير ونجاوبكم. كاين هنايا ريدكسيون سور كارت فيديليتي. اليبوك ملي كنا كنستافدوا كانت حتى اوشون وفريمون هذاك هو الوقت اللي كان الصراحه داكشي زوين. دابا كاين غير كورا
البنات اللي عندهم كوغا الو يقدروا يديروها سور كارت فيديليتي يتقداو وكتابليكا لا ريدكسيون. وهنايا سي بون كيما قلت لكم ريدكسيون امبريمي كتهزوهم كاملين، غير هو ردوا البال منين تكونوا غادي تجيو تامبريمي ويكون لامبريمونط برونشي يكون كلشي هو هذاك، سينو الا وقع شي مشكل كيمشيو كلشي وكتضطري بانك تفتحي كونت جديد بسميه جديده وكلشي. البنات عندكم الحق تفتحوا حساب واحد، هما كيقولوا حساب واحد للدار. انا كما قلت لكم فاتحه بسميتي وفي سميه راجلي وبسميه عقوستي. عقوستي خلاص كما قلت لكم باش كتبروفيتي حتى هي من لي بون دو ريدكسيون. اي فوالا لو سيت راه ماشي كومبليكي، ها هو راه ساهل وريتكم، وان شاء الله يوصلكم حتى نتوما وتبروفيتيو. فوالا البنات قلت لكم لو سيت راه ماشي كومبليكي، هنا وريتكم فيت في. ما بغيتش نطول بزاف حيت فريمون كلشي واضح. وان شاء الله يكون فاتكم، وان شاء الله توصلوا بهم، غير تسجلوا وراه غادي يوصلوكم حتى للدار. ما وصلوكمش للدار ماشي مشكله، ها هما غادي تخرجوهم من الانترنت وغادي نوريكم على شكل. المهم ما عنديش هنايا، ما خرجتهمش كما قلت لكم مع الحجر الصحي، ما استعملتهمش نهائيا، ما خرجتش ما خدمتهمش. الوغ ما تقلقوش الا ما وصلوكمش، راه نفس الشيء في الموقع ديالهم كتخرجوهم، غير تكون عندكم امبريمونط. هذا هو الاخر، انا عندي امبريمونط يعني هادو وصلوني سي ان بلس. كاين البنات اللي ما عندهمش امبريمونط كيبغيو يوصلوهم، ان شاء الله يوصلوكم، غير تسجلوا وغادي تستافدوا منهم. سورتو البنات اللي مكبرين عقلهم، اللي ماشي كيقولوا ايوا صافي ماشي شي حاجه ما غاديش نديرها، راه غير غادي تبداو ان شاء الله غادي يعجبكم هادشي وغتبقاو غاديين فيه. شحال ديال البنات استافدوا منه وداروا منه دي ستوك بحال اللي انا كنت دايراه، دي ستوك اللي نفعوني بزاف. فوالا هادشي اللي كاين البنات هاد النهار، ان شاء الله يكون موضوع فاد البنات اللي كما قلت اللي يلاه حاجه، اولا البنات جدادات، اولا البنات المتخوفات اللي ما قادينش يخدموا يديروه، اولا ما فاهمينش كاع. هذا هو الموضوع ديال اليوم، خفيف ظريف. ان شاء الله يكون مفيد. عاودتها بزاف. نهاركم مبروك، وما تنساوش لايك وفعلوا الجرس، حيت بزاف ديال صحاباتي كيقولوا لي ما كيوصلوناش لي نوتيفيكاسيون ديال لي فيديو. الو خاصكم تفعلوا الجرس ديك لا كلوش، ديروا توت لي نوتيفيكاسيون باش كيوصلوكم اي حاجه جديده. بطبيعه الحال الا كنتم مهتمين بانكم تتابعوني اولا تشوفوا شي حاجه كنحطها، واللي ما بغاش تتابعني توت فاصون بكل بساطه ما تابعنيش عادي، ماشي مشكله. انا هنايا باش نتقاسم شي حاجه اللي كتعجبني، اللي كنبغي نعطي فيها، اللي كنبغي نفيد بها. ونهاركم مبروك، السلام عليكم.